شربوا ماي. اسف كابتن، اسف حبيبي. خطيه ما لحقت، وهي ذيك الحمامات ما لحقت، ما لحقت. كابتن حمامات وين؟ وهذا جاهل. فوق؟ فوق، شنو السالفة؟ قلت لروحك فوق. دور الكاميرا على روحك وشوف، مو على ايش بيه؟ ايش فيك؟ يا زين تزاب هو ما يا زين شيء. اوه تتعامل والله العظيم. ايه ما قعد على هالكرسي. واحد اذا من الشر والقران الدنيا اغلبها عليك. لعبه تروح وغري وغري. والقران راح تضحك والعصر. شنو؟ واحد اذا نشر والله ما تلوم غير. والله شر، والله شر. يلا شوفوني لو الريحة خنقتنا والله العظيم. وحق القران. استغفر الله. بس ايش؟ شو تريد؟ شو تريد؟ ايش تردين؟ ايش تردين؟ هاي 100 دولار صار لها اسبوع. ما صار وقتها. مثل من هاي، مثل من، مثل ذيك؟ وصلني وصل. شو تريد؟ شو تريد عتو؟ الله يطيح حظك الدافع والله. طالعه المول بدون ما قالت لي. بدا التحقيق، بدا الهاي. شنو شو تسوي؟ اقتلها بالعين. انا لا نزلت ستوريات هسه. شلون طلعين وهو ما يدري؟ قال like عود حب وهاي السوالف وكذا. شنو ابويا انتم؟ شنو انتم ابويا؟ لا ما اصدقاء اخوان. ليش تصيرين لولو وتدخلين روحك؟ مو جاي احكي وياهم. يعني تدخل روحها بشغلات؟ والله العظيم ما تخصها كلش. شنو حبيبي؟ ابو زرازير ايش طالع؟ لولو لولو والله لولو. لزقت لزقت. يلا اخري خلينا نحكي يا ولد، خلينا نحكي. تعال تعال قل لي، تعال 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 حبيبي، تعال قل لي شنو؟ شنو؟ اكبر لولو والله. اكبر لولو. لولو يعني لوقي بين قوسين. حبيبي نشره. اسمعي اسمعي. نشره بس لا تسمع عمرك، نشره بس نشره مالك. لا هي قالت نشره. كتلتني. وينه وينه؟ وينه وينه؟ قلت لا يا عم هسه يجي. انتوا قاعدين سويا، انا قاعدة مثل انت صديقه زربه انت. ابوي رفضه. والله العظيم شو ما يعني ما يعني شوفي شوفي شلون تسال عليه، شلون تسال عليه، شلون تماسلين عليه هيك مثلي. يلا يلا عبد ولي كافي. عيب عيب خليه كسره. سيف دي جي على كيفك يا انا. منور حبيبي منور. شوفوا لين المطر ما ترضى تطلع، عود ما تطلع عبود. خاف تطلع عبود خطيه والله العظيم. يلا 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 هاي سيارة. يلا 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 عافية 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 عافية. المكياج عزوز شو مسوي اليوم عزوز؟ طلع نخبر عزوز. انت حلو مشهودات لك والله. جوردن انت اللي يدخل لكم ويطلع مو حلو. يا بعد قلبي حبيب قلبي عزوز كلش احبك يا عمري. حب هاي المنشورات مال البارحة تمام؟ كنت نايم انا، قضية بس نوم، بسافر قضية بس نوم. ارجع البصرة اقول حرامات ليش رجعت؟ المهم احبكم هاي، مساء الخير عليكم. طبعا هسه نقوم نسبح، وهسه الساعة 6:58، عقلي ارجع نام ارجع نام ارجع نام ارجع نام ارجع كده ارجع كده ارجع كده ارجع نام ارجع، كل شيء ما مفتهم منه، خل اقوم اسبح احسن.